شلون جهالك اليوم؟ خليهم هنا بعد، طب عرب احسن. طب العرب ما يفيد، احنا نوديهم الدكتور. لا، ما الدكتور في. يشوفهم. الدكاتره كلهم جاي ياخذون فلوس ما بدون ما فائده. نشوفه، جاي دكتور جديد ونروح نشوفه. ما بيهم، بس موتون واحد. الدكتور يقول لي واحد. طيب ما شاء الله، ايده زينه على المريض. بس كرفون فلوس بدون فائده. ما في. اروح للعياده واجيبه. ما في، ابقى هنا. ما خاف ما خاف، جاي دكتور جديد وراح نشوفه. انا طب عرب احسن. متى تلقى اليوم قاعد الدكتور؟ ما اروح الدكاتره. هسه اجيب لك دكتور، احنا طب العرب ما يفيد، نشوف هذا الدكتور الجديد، بك ايده زينه، يقولون ايده زينه. يا الله. نشوف الدكتور وين ما وين اليوم. يا الله، بسم الله الرحمن الرحيم. يا الله، السلام عليكم. عليكم السلام. أهلا دكتور. يا هلا بالشيخ، شو صحتك، احوالك؟ انا ولد اخوي مرضى وابوه معانا اليوم، يقول نطلع على طب العرب، احنا قالوا دكتور جديد جاي زين. ليه ما جبتهم ما للمستوصف؟ يجي عامل، يقول الدكاتره ما يفيدون. بيتكم بعيد؟ لا، قريب. عندك سيارة، شلون نروح؟ لا، نتمشى قريب كذا مشانا. علاج. هذا مصابين. هسه انا اعالجهم ان شاء الله ويصيرون زينة. قالوا دكتور جديد وجينا عليك. ما اقصر وياكم. ان شاء الله، ان شاء الله. انا خدمة اهل القرية. بارك الله فيك، تسلم دكتور، تسلم تسلم. امشينا امشينا شيخ. دكتور جدا ما تمشي، الدكتور مقدر. الشيخ هم احسن. الله يسلمك. عاد نخلي جهاله بحضنه وجاعد. هسه اشوف لك وضعهم شلون صار. وضعهم ابوهم عنادي. لا، اقدر جاعدين. السلام عليكم حجي. جبت لكم دكتور، هذا دكتور هسه نشوفكم دكتور القريه. ما مريض، انا مريض. حرارته حيل مرتفعة. وانا طب عرب بعد. حجي، يا طب عرب، انت بعدك تامن بهالشغلات؟ مو قلت خلينا نوديهم هذا الدكتور. عمي، جيبوهم للمستوصف حاليا، حالتهم خطرة فدنا، جيبوهم للمستوصف. ما في، بس تصير زين. يلا جيب جهالك. حجي. جيب جهالك ولدك والحقني. يموتون لما تجيبهم للمستوصف، جيبهم للمستوصف. صار 6 ايام. جيب جهالك والحقني، لا كنت قاعد بهذا النهر الصخم ويوجع. تعال جيبهم، تعال تعال جيب جهالك. وقفه. جيب جهالك، بليتنا بجهالك، هو عشان مدارهم ما يدارونك. يا الله. ادخل. بسم الله الرحمن الرحيم. جبتوهم شيخ؟ جبتهم جبتهم، ابوهم فتح نادي. السلام عليكم. يا هلا بالشيخ. السلام عليكم. يا استريح، خليني صعد يا شباب، على السريع على السريع على سرعوا قلوبنا. السريع. مجال سرعوا شيخ. قلوبنا. مجال. هذا راح يبقى بالمستوصف 3 ايام، يصير زين يلا تاخذونه. شو تسوي؟ عايش بطيهم من علاج؟ هو العلاج هذا سويناه من هناك، من الجوال شرينا من الجوال. جيب لهم. من الصوت اللي يعني. هذول اعشاب وطب العرب ويطيبهم. طب عرب. طب العرب ما يفيد. هاي فدنا وخطره، هاي لو نتلاحق لها لو ما تلاحق لها. احنا هنا بالقريه ما عندنا علاجات، لازم تروح لنا لبغداد. طناهم علاج علاج مال العرب. دكتور، سوي تحاليل. عرب. تحاليل لازم بالمستشفى، واحنا هنا تحاليل ما عندنا، لازم نروح للمستشفى. فراح ادزك على دكتور صاحبي هناك راح تلقاه. خبرك خبرك دكتور، اعطيك تليفون خبرك دكتور. اعطيني، خل اخابر لك اياه. خبر الدكتور. بس خل ادور رقمه بكره تلقاه. شوف رقمه. اي، لقيته. صدق انا من الريف، ما اعرف اسجل ارقام. اهل الريف انتم مضروب بيكم المثل، ناس طيبين. الو، السلام عليكم، شلونك دكتور مصعب؟ دكتور توفيق وياك. اقول لك عندنا جهال مرضى فدنا، وعندنا بنيه مخطره فدنا، راح ادز لك اياها او تدز لنا علاج، لان احنا هسه ما نقدر ندزها، هسه الدنيا ليل، لازم باكر اخلي الحاج ابوها ياخذه، لان مطيها طب عرب، وهذا طب العرب هم راهمين عليه، انت تدري اهل الريف طب العرب طب العرب. فهسه جابوها للمستوصف، ففدنا بعلاج انا ما عندي، وعندي بس هذا الشراب. دي حاله تعبانة شوي. حالتها تعبانة. بالضبط، نعم. هاي الشيخ يحكي وياك. شيخنا ما يدلون هاي المستوصف شو اسمه. دكتور، السلام عليكم. دكتور، عندنا جهال مرضى تعبانين في المرض. بقيت تشوفهم والله سخونة وقحة. ايه، هم يمشون هواي. اي والله بقيت تشوفهم. احنا طب العرب ما فاد، ما بي نتيجة. اي. دخل اعطيها مسكن. بس احنا ناخذ مسكنات من الدكتور. لما بقيت باشر العصر يجيبهم. بعدين تعبت مرة، تعبانين، سخونة. ممكن تشتغل وياها. راح مشروب. فك حلقك. فك حلقك. يبا مو قد. قولي اخ عافية بالحباب. جهال شيبان الجهال. وما كلنا. انا شكل شبران. قولي ما شاء الله. هسه هاي راح تنام. الباكر لازم تنقلها لبغداد. بغداد. انت عم حتى نقعد نشتغل. عمي يا شغل لا حد بدكم بدكم ما خطره فدنو. لا، من عماله وين نروح؟ باكر وديها بعد لبغداد. وديها يبا من اصابنا على الغد. باكر قاعدين لازم. هاي اشتغلناها رحنا نحطها هنا. عمي ما الى ما عندكم فلوس انا اعطيكم. لا، تسلم دكتور. حجي هاي مصرف. لا. اصرف فيها. كثر خيرك. عافية دكتور، عافية. انا هنا ما اخذ فلوس من اي واحد من اهل القرية. انا هنا انفع اهل القرية. انا اي واحد يشوفونه مريض حالته محرجه الله فدنو يحفظك دكتور. ما اقصر وياه، انا ابنكم، انا الدكتور من عندكم وبيكم. تسلم. لا عبالكم اقص بالعالم وادور فلوس، انا دكتور خير.